بس تعالوا باعوا لي هذا الخلاط، والله ما اعرف شو اوصفه من الجمال مالته، ما ادري اوصفه غلايه، ما ادري اوصفه خلاط صناعي، ما ادري اوصفه خلاط مال طعام، ما ادري شو اوصف لكم. هذا حاليا دا يشتغل heater، تمام؟ 15 درجه حرارة، العفو 15 المؤقت بثلاث درجات حرارة، القوية وال medium والخفيفه. وهنا تعالوا باعوا لي كله stainless steel، هسه اذا تحط حجارة تطحنه جوا كلش ما يصير عليه. وايضا كل هذا شنو؟ خلاط بنفس الوقت، يعني خلاط و heater بجهاز واحد، تقدرين تسوين الشوربة او اي مرقه داخل الخلاط، ما يحتاج تثرميها هنا وتحميها هنا، لا اثنيناتهم بمكان واحد. والدولكه تجيكم من الفولاذ، ليش؟ لان بيها خاصية تكسير الثلج. دقائق وارجع لكم واشوفكم درجه الغليان مال هذا الخلاط. تعالوا هنا الغليان، تعال باو باو، شوف الغليان مالتي. وين اكو هيك خلاط يغلي لكم المي؟ هسه هذا شنو؟ لنعتبر هذا الشوربة، هسه الشوربة جاهزة، تمام؟ تجون ترجعون الغطا، كل شيء ما تسوون، ما تديروها بالجدر، لا، ترجعون الغطا تفصلوها، تمام؟ وتشغلون الخلاط. راح يقوم يخلط لكم الشوربة جوا هي وتغلي. وايضا شنو؟ تعال باوع لي هذه الدقمه، هذه الدقمه تفتر بالعكس. الخلاط هسه يفتر بالعكس، ارجع ادير النوب يفتر يمنه، ادوس النوب يفتر يسرى. عندك هنا يجيكم باربع سرعات، تعال باوع للسرعه، باوع للصوت، وباوع للقوة. باوع الجمال. الماطور نحاس 100%. تعالوا باعوا لي الشفرات، الشفرات كلها من الفولاذ المقاوم للصدى. يجيكم الماطور ب 1150 واط. باوع لي الفره مالتي، تعال باوع لي الفره، فشي عظيم. هذا ما موجود بالسوق بس يمنا، ما موجود بالسوق بس يمنا. كل هذا يجيكم من شركة سيما، والتوصيل متوفر الى كل محافظات العراق.